السلام عليكم. مرحبا بالناس الكل. في البارتي الثالثة من ليسين تاع سي لا كيفاش قلت انت شمس افون بريمير اون افون بروميير اي سي اون افون بروميير نتاع لا توت نوفيل مرسيدس سي لا دونك خرجت في عامها وجاتنا في عامها. في عامها مازلنا كي شفناها توا في فرانكفورت جات تجري. بون هاي الفات معناها باش تبدا الفونت نتاعها في بروميي تريمستر 2020. دونك شنو احوال الانتيريور معاك؟ مزيان برشا. عجبتك؟ مزيان. انا قلت لك شخت عليها بيسكو انا بيدي بوسيسور يعني نتاع مرسيدس كلاسا اللي هي ابوبري كيف من داخل بارابور الجينيراسيون اللي قبل. القديمة اون ايتي في نفس الامبيونس. المره هذه تكنو اكثر برشا. تكنو اكثر شويه سورتو انه تنشوفوا حتى au niveau suspension, au niveau train roulant, on est toujours sur le même châssis, mais les trains roulants, هنا خاطر نقولوا شاسي نقولوا بلاتفورم بلس train roulant. Donc البلاتفورم هي بيدا، اما les trains roulants مش هما بيدا. جدد. فوالا. Et surtout اللي هما plus évolués على CLA. عندنا les bras indépendants التالي. Donc عاملين une ambiance orientée أكثر vers la sportivité réellement. Le premium et la sportivité. Voilà. خاطر الحق حسينا رواحنا اللي ما نعرفش انا كي راه الفينيسيون كيما هكا وسورتو الفينيسيون اللي احنا فيها سي اون كيت ام جي اللي سور بيكور على التابلو على البيبان الكونتارا بارتو لي بلاستيك معناها دو تري بون كاليتي. لامبيونس كيما البرا كيما الداخل. Elle est très orientée. On n'a pas été معناها ديسو كي طلعنا لداخل في الكرهبه. من البرا حسيناها سيليز صغيره ومن داخل حسينا مرسيدس ولات في 2019 اخيرا. مرسيدس ولات في 2019 والله سيدي فكره باهيه. سورتو ان فيت هو اللي جلب انتباهنا على الاخر هو لو دوبل دال هذايا نيميريك. دونك هنا لو سو هنا معناها نقزوا من الجاب اللي كانوا فيه معناها كانوا تحس اللي الكهرباء كانت قديمه شويه بالحق عام 2010 ومتاخره 2010 متاخره على لي كونكورونت نتاعها. حسينا مرسيدس خرجت لنا السيلا والكلاس ا اللي قبل هاكا شدوا بيك يديكم بهذوما رانا 6 سنين هذوكم راني باش نخرج لكم حاجه في عصرها وربما خير من حتى لي كونكورونت نتاعها سورتو في السيستيم دافو ديفيرتيسمون اللي كانت مشكله تاع مرسيدس اللي بي مودي ديما فما ان كرون فايتينها بالكدا. وهذا هو غيرمون توا خاطر هي قبل الكلاس ا في الجينيراسيون الاولى بكل عام 96 وفي 2004 على دوزيام جينيراسيون سيتي ان بتي مونوسباس. دونك المشكل اللي لقات روحها مرسيدس الاخرين لوديا 3 وبي ام عملوا دي كومباكت وهي قاعدة في الاسبري نحب نعمل مونوسباس. دونك عام 2012 وقت اللي خرجت كلاس ا الاولانيه قاعدة روحها ديجا مخر شويه عليهم ويلفالي انها الغياجي وتخرج الكهرباء والغاجوني وقتها سيتي هي اول وحده الكلاس ا الاولانيه اللي فريمون ديستيني لي جون تحيت فهمت. حسيناها مرسيدس ما عادش نتاع الراجل الكلاسيك القديم ما عادش الكلاسيك وانما ولينا في ان اسبري اللي هو بلو جون بلو ايفولوي اكثر برشا معناها كهرباء بالحق تحس اللي مرسيدس عملت قلبت الاستراتيجي فيزيون تاعها كومبليتمون سورتو مع رجوعها بالفورمولا اللي وراتنا اللي هي فريمون قادره على السبورتيفيتي. اش خاولك بالحق معناها ورغم اللي احنا ما فتناش برشا معناها توا راهو الليميتاسيون اوني كوميم 60 70 معناها كيلومتر معناها تحس اللي هي اللي تري ديناميك رغم لي موتوريزاسيون. خليهم يشوفوا الموتور ساعه وانا راجعين لهم خلينا نرجعوا لهم بعد نحكيوا لهم اكثر برشا تكنيك على الموتور سورتو.
دونك هالموتور هذايا 4 سيلندر 4 سيلندر ماهوش 3 4 سيلندر فوالا. الحاجه الباهيه اللي هو في سيلندري 1300 سنتيمتر كوب صحيح اللي كومان مع رونو. هنا اوني سور اون بواط 7 رابور دو كلاتش ترانسميشن من عند جيتراك. وهنا اوني سور دي ستاندار اللي هما معناها عالميين قويين. لكن هنا حكي لنا على رونو تو في الفورمولا ولا مش في الفورمولا خلينا ساكتين على رونو خير. دونك خدينا من عندهم كالقلب معناها الضعيف نتاعهم رونو وزيناه لشتوتغارت وزيناه فهمت لشتوتغارت خدمناه مليح باش المرسيدس تقول له وي حطني فيه ميسال باش نقبلوا لا بالحق حتى المغياج بواط موتور هي هذاك عليه سورتو تخدم عليه مرسيدس خاطر تحط لي بواط نتاعها ما تاخذش لي بواط من عند رونو. لقينا اللي بالحق لو مارياج فريمون بارفي ما حسيناش دي زاكو في تبديل الفيتيس. اللي تري تري فلويد تري دوس تري دوس لا بواط وتحس اللي انت كي تحب تو اكسيلير هو تجيبو كل وقت هاني معاك وما تحسش ني اكو ني ريان دو تو معناها حتى في تبديل الفيتيسات جمله. قل وحاجه اخرى نتصور حتى لي زيشابمون خدموا عليهم بالكدا مرسيدس ما يخرجش نفس الصون هما ولي موتور رونو اللي راكبين في الغونو داسيا خاطر يظهر لي راكب في الدوستر جديد لا 1.3 تي سي بون اللي في لي ستاندار تاع رونو تاع فوالا مرسيدس تقعد ديما عندها هي الانترفونسيون بالطبيعه ما تاخذوش كيما هو وتحطوا حاضر راي مرسيدس حتى كي تاخذ موتور اوني اون مود سبور فازي كمل حتى معناها كي تاخذ موتور من عند اون اوتر مارك خاطر هما سي دي كوبيراسيون راهو يصيروا عالميا فهمت معناها هما يحطوا كاين تشارج مشترك ويقولوا انت باش معناها الديفلوبمون باش نقسموه اون تيرم دو كو وبعديك يمشيوا في الخدمه ويقولوا بعد راهو وقت باش نخلطوا ستاد معين مثلا خدمتك ولا نخدم خدمتي ولا كذا راهو كل واحد يعمل انترفونسيون على روحه. اكزاكتومون خاطر راهو هذوما راهو لي كوبيراسيون راهو ما فيهمش راهو مارك بريميوم ومارك جينيراليست راهو ما نقولوش كهرباء موتور رونو راهو معناتها ما تجيش على مرسيدس راهو في عالم كامل راهو صاير هكا معناتها حتى لي مارك جينيراليست ما تغزلهمش اون طونك موديل راهم اون طونك معناها فالور سور لو مارشي راهم قويين كيف راهم كل واحد على هو الببليك اللي موجه ليه راهو يخدم كرهبه معناها راهي غونو قادره راهو باش تعمل كرهبه مضخمه راهو كان تحب تعمل اون مارك بريميوم دايوغ هي ونيسان عندهم انفينيتي اللي هما من احسن لي مارك بريميوم واكثر ماركه بتتخ تتباع مع ليكسوس في الامريك دو نور في لي مارك بريميوم. وزيدوا يقولوا لي الموتور 1.3 تي سي او اللي جديد ماهوش موتور قديم كما صار قبل في الكلاس ا وسي لا حطوا الموتورات اللي موجودين معناتها هذا راهو موتور جديد بلوز افيسيون سيغمون على الموتورات اللي قبل. وحاجه باهيه اللي احنا في تونس راهو كي نقصت السيلندري راهو حتى البري يولي اكسيسيبل اكثر خاطر عندنا لي تاكس ماهوش لي تاكس كبار خاطر في تونس معناتها كبار ما بين 1.3 و 1.6 راهو ديفيرونس كبيره في خلاص الديوان فوالا فهمت. دونك سي ان افونتاج حتى للي مارشي كيف في تونس اللي هم عندهم مشاكل في الديوانه احنا باش نستنفعوا من الموتورات هذوما والله دبرناها كوا معناها باهي تو مالا خلينا نشوفوا اون تيرم دو كونسوماسيون تراو ان بتيت افيشاج توا على الكونسوماسيون قداش قبيله حط لنا في المنيو كيفاش نجموا نشوفوا وهكاك باش يراو معانا العمليه هكا كيفاش لقينا قبيله الحكايه باش نحوسوا برشا انفو فوالا لازمنا نستنسوا بيه شويه. دونك انا تو باش نرجع للسياقه نورمال في المود كونفور ونعملوا نشوفوا واش يعطينا تو ان تيرم دو كونسوماسيون. انا باش نقعدوا عاقلين ونسوقوا كيما العباد هذايا راهو ساشون كو راهو محطوطه خاطر من قبيله راهو ننزلوا عليها الكرهبه نحطوها 7 dernières minutes. فوالا راكم تشوفوا هنا في الكورب كيفاش كي بعد تمشي شويه باش نمشيو نقعدوا عاقلين ونشوفوا هنا نشوفوا تو التراج نتاع السسبونسيون اللي كونفورتابل اللي تري كونفورتابل. وحاجه اخرى اللي زادوها قبيله نقرا في البنو زادوا عليو شويه في الفلون تاع البنو اللي ما عادش 40 18 ولات 45 18 حتى في الفينيسيون ام جي
ونذكروا ديما العباد راهو اللي قد ما تكبر جونت قد ما ينقص الكونفور دونك هما بوغ معناها بيسكو معناش لي سسبونسيون بيلوتي لهنا كبروا في البنو باش نربحوا اكثر كونفور في الكهرباء. اكزاكتومون. خلينا نشوفوا لا فونتيلاسيون ترى شوفوا كيفاش تعطي توا تعملنا ديجيفراج ان فيت نزلت على البوطون ديريكتومون بور فير لو ديجيفراج دونك قام بالواجب ومن بعد نتاع نجم نسكت فوالا toutes les fonctions où ils sont accessibles directement. ما مشيتش نفركس فيهم au niveau نتاع هنا. هي الفيزيون الماند مع الكولتور بلوتو الماند في الحكايات هذوما الارغونومي عندها هي راهو الارغونومي افون تو في كهرباء معناها كسوا تطلع في فولكسفاجن في مرسيدس في اودي في بي ام راهو ديما ماكش باش تضيع وين باش تحط يدك باش تلوج على حاجه باش تلقاها قدامك تلقى روحك فيها. دونك حكينا شويه على البيسونس قولك فيها باهي كله الحقيقه كله جلوبالمون اللي تري اكيليبري. هذا اش نجم نقول بالنسبه للموتور بوات كونفور خدمه تعطيك ام سبورتيف في نفس الوقت من غير ما تكون اكسيسيفمون شير عليك في ككونتوني معناها كشريان وكمصروف من بعد. راهو قد ما تكثر خاطر البيسونس راهو لي بلاكيت يتبدلوا الديسك باش يتبدل كل شيء معناها باش يولي اغلى. دونك لي موتوريزاسيون هذوما بالحق في ليفيسيونس باش يكونوا نشوفوا هنا قداش كونسوماسيون تاعها تشوفوا فيها اون ديريكت هاكم معناها تيرم طحنا اكثر برشا حتى من 5 لتر 100 مي بون انت والكوندويت نتاعك راه الكونسوماسيون مربوطه اذا تنزل راهو على الكهرباء راه اوتوماتيكمون راك باش تهرب فوق 10 لتر واذا ماكش باش تنزل اوتوماتيكمون باش تكون معناها ايكونوم في سيارتك. وهكذا اعطيناكم انا امبرسيون جلوبال عشتوا معنا في السي ال الجديده. نقول لكم الى اللقاء في دوتر سي ان شاء الله وبيانتو. ما تنساوش البوز بلو vous abonner sur le channel Actu Auto وتحطوا الكلوشيت هذيك هكا باش اي فيديو تخرج جديده راكم انتم تفرجوا بها قبل العباد الكل. فوالا اوكي ما نقول لهم باي باي على بروشين ان شاء الله باي باي.